كيفاش نخدموا هذا التاج راكم تشوفوا فيه بطريقة سهلة وبسيطة. كي تعرفوا الطريقة تقدروا ديروا اي شكل تحبوه نتوما واللي يساعدكم، وتقدروا حتى تبدلوا اللون تاع l'accessoire ويولي اكسسوار وماشي تاج. اول حاجة نجيبوا هادوما اللي بالمتر، هذه هي اللي حنديروا عليها واش انا حابين. انا درتها 28 ودينا المنتصف هو 14. حبيت انا في الوسط تجي شكل على شكل معين طالعه للفوق. نتوما تقدروا تبدلوا الشكل اللي تحبوه، وتقدروا بين كل 4 ولا 5 سنتيمتر ديروا الشكل. قلت لكم ديروا اللون اللي حبيتوه تاع les strass، انا خيرتهم بيوضه، تقدروا نتوما تبدلوا على حساب اللون تاع اللبسه تاعكم. اذا ما عندكمش هذيك الزرقاء اللي يحطوا عليها les accessoires تقدروا تبدلوها بعجينه ولا سكوتش خشينه، هي اي حاجة نحطوا فوقها les strass وما يتحركوناش، باش كي نديروا اللصقه تاعهم نثبتوهم. اذا ما عندناش اللصقه وما نعرفوش نستعملوها نقدروا نديروا البديل تاعها هو ال pistolet. نديروا كامل بعد ما نكونوا كاع درنا الشكل اللي حابينه، نجوزو على ال pistolet في الفراغات باش يشد لنا الشكل كي نرفدوه. وباش نرفدوه يكون واقف وشباب نجيبو هديه الحاشية هديه الفضيه اللي تكون خشينه كيما هكذا، درتها فضية على حساب اللون تاع. دوكا هادوك الفراغات اللي نلقاوهم بانوا لنا نجيبو les strass المدورين هادوك نعمروا الفراغات باش ما يبانوا لناش كامل في الوسط، ونلصقوهم في serre-tête كيما هكا بشكل دائر ونتحصلوا على تاج. هاد les serre-têtes تلقاوهم كامل عند اللي يبيعوا دوزان الخياطة. اذا عجبكم هذا التاج مدوا لي رايكم في les commentaires باش نزيد ندير لكم.